يا مرحبا بكم ومرحبا بطريق الطيجات. اليوم غادي تسمعوا حيطة سردية عند السيد عبدالله. انا شبلاني بيك تبليتين يا سريدي ودبيجي دبيجي لكم ويدي يجيب الله دبيجي الحبيب يجيب الله اخلي اخلي الحولي غالي ويوا الحولي والحولي الحولي فين فلوسو الحولي والحولي والحولي فين فلوسو جيراني كاع مشاو سوق الحولي وشراو السويقة غدا جاية خويتكم بقى ما شرياو قلبي مفقوس مغدد بغر شوي ونكدد الحولي والحولي الحولي في فلوسو واشرت شرب صريدي هزت فلوس وكريدي الحولي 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 في فلوسو شرتي بعت فراش الدار شرب جوج حوال كبار الحولي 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 في فلوسو جيب الحولي جيب النعاش لا معيت فمي عواش الحولي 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 في فلوسو كل هم العيد العيد الحولي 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 فين فلوسو أملي يا ربي مالي أملي من دون ناس أبغى نشوط الراس أفي أبو مزوي أبغى نكد دون شوي أمي بتيراني مديومة أبغى نكد العظومة انا كل بول فام كرشي بالشوع مطوية باغا كويدا مشوية وميمتي عقلي راه تلف باغا نفور على الكتف نطلب ربي ترجع غير حولي ولا نعجا ولدي يبكي بعيونو وباغي صرتي بكرونو شوية وفضان الحولي باقي ما بان امي بتشري العطرية وضحك لي معليا وهذه وحدة درتها بيدي الاخرى كتبت عليا مولاي مولاي سيدي ربي لا تحافينا مولاي مولاي بقى ضحية وتكون زينة مولاي مولاي يا وشكاية عليك مولاي وسيدي في العباس العديس طلع لينا فراس ايونا الله يجيب سي حولي سمين دراني اتبارك الله على السيد عطوخلا